ليت أبي لم يعلمني القراءة والكتابة، ليته علمني كيف أكون عصابة. مسكين أبي لا أدري ما الذي أصابه، سمع الكلام حتى فقد صوابه، فأخذ يضربني كأنه أعاد شبابه، أو كأنه وحش كشر عني أنيابه، ثم قال لي أكمل يا شاعر الكآبة. لا يا أبي انظر يا أبي، وطني أصبح غابة، وبيتنا لا نافذة فيها ولا بوابة، ومدرستي أصبحت سجن أو خرابة. آه يا أبي فالأمل قد طال غيابه، صحيح علمتني القراءة والكتابة، ولم تعلمني كيف أعيش بين الديابة. فضحك أبي وأظهر لي إعجابه، ثم بكى ووقع أرضا وهو يقول ستزول يا ولدي ستزول، إنها مجرد سحاب. موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك هل أراك.